نبدي فيديو اليوم بالصلاة على محمد وآل بيت محمد. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. اليوم إن شاء الله راح أعرض لكم هذا الفستان من تصميم وخياطة مشغل الملكة، وهذا الفستان معروض للإيجار، إن شاء الله ينال إعجابكم. تابعوا وياي. هذا شكل الفستان حبايب، راح أقربه لكم على مود تشوفون التفاصيل. لاحظوا جمالية الفستان، خرجته بورد مثل الياخة، وأطرتها بالورد. هذا الفستان تصميم وخياطة مشغل الملكة، ومعروض للإيجار.